السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. النهاردة معانا حلقة في ان انت ازاي تشحن رصيد الموبايل بتاعك مجانا، يعني تشحن الموبايل بتاعك مجانا من غير ما تدفع ولا قرش. كل اللي مطلوب منك ان انت مثلا تبقى متصل بالنت مثلا عن طريق واي فاي، لو انت عامل باقة، بس الافضل عن طريق الواي فاي على اساس هتشوف فيديوهات وكده. يعني الموضوع كله يتلخص في ان انت ابلكيشن هتجمع فيه نقط. اول ما عدد النقط يوصل 530 نقطة او 535 في الحدود دي، المهم يعدي بال 500 نقطة، هتبدأ ان انت بال 500 نقطة دي تسحب 3 جنيه رصيد، ايا كانت شركتك، سواء فودافون، موبينيل او اتصالات. ده بالنسبة للي في مصر. بالنسبة لأي دولة تاني في العالم هتظبط على الدولة بتاعتك، وهيجيلك الشركات اللي فيها وتختار انت الشركة اللي تبعك وتكتب رقم موبايلك وهتشحن على طول. بس لازم يكون كملت عدد النقط. وهنبدأ مع بعض نشرح الابلكيشن من جوه بالظبط بالتفصيل، وايه اللي ليه وايه اللي عليه. ده الابلكيشن معانا اهو. تمام، انا كان معايا 900 وشوية نقطة فشحنت، فقعد معايا 403 نقطة. وهتلاقي اثباتات ان الكلام ده صح، يعني ما فيهوش اي خدعة، هتظهر لكم على الشاشة. تمام، ادي الابلكيشن او البرنامج. اول ما تفتحه ده الواجهه اللي هتجيب لك من هنا دي. لما كل ما البرنامج بيفضل عندك في الموبايل تضغط هنا على ديلي ريوردز، هتلاقي ان انت في الايام اللي قاعده، يعني مثلا من يوم ل5 ايام، من يومين ل10 ايام وهكذا. هتضغط عليها هيديك 5 نقط. تمام، دي حاجه. اللويالتي ريوردز دي هتضغط عليها. دي الابلكيشنز اللي بتبقى عندك منزلها من خلال البرنامج ده. وهتلاقي كل الابلكيشن كل ما بيقعد عدد ايام معينه كل ما هتضغط هيديك عدد نقط معين. انا مش منزل عن طريقه حاجه فعشان كده مش موجوده هنا. تمام. الفيديوز ده هتضغط على هنا كده. لو في فيديو في الوقت ده هتسمعه هيجي لك. ممكن بقى تسمع فيديوهين، تسمع 3 على حسب الوقت اللي انت فاتح فيه الابلكيشن وبتجرب فيه. تمام. دي الانفايت يور فريندز، كل ما بتدعي اصدقاء ليه بتاخد انت عليهم 5 نقط او 10 تقريبا. المهم ان انت بتاخد نقط عليهم. يعني انا ما حدش دعيت حد يعني عشان اجرب، انا بس كنت منزل مع نفسي وجربت. هتبدأ تجمع في النقط دي. اول ما يكمل معاك 530 هتسحب بقى 3 جنيه رصيد، ايا كانت شركتك، موبينيل او فودافون او اتصالات. الابس دي هنا بيبقى فيه شويه ابلكيشنز كتار انت وعلى حسب العروض اللي جايه. يعني هنا دلوقتي فيه ابلكيشن اهو، لو انا حملته هاخد عليه 125 نقطه. تمام. فالابلكيشنز دي انت بتشوفها، لو فيهم ابلكيشن انت عايزه ونازل عليه مثلا عرض يديك مثلا 300 نقطة 400 نقطة، تنزله هتاخد ال 400 نقطة بتوعه، ال 300 نقطة بتوعه، وهكذا. يعني انا مثلا عشان جمعت ال 500 دي بسرعة، كان في برامج كتيرة نزلتها كان بيبقى البرنامج مثلا عليه 150 نقطة، عليه 125 نقطة، وهكذا. تنزلهم بقى ممكن تنزل وتاخد النقط وتمسحه تاني. ولو نزلته وفضل قاعد معاك وقت جامد هتلاقيه هنا هتاخد عليه نقط. يعني انت خدت النقط اللي نزلتها بيه، وهتاخد النقط اللي طول ما هو قاعد عندك في الموبايل انت بتستفاد بنقط من وراه. تمام. دي الاكتيفيتيز اللي انت بتعملها. طب انت دلوقتي جمعت ال 500 نقطة بتوعك وعايز تسحبهم بقى، عايز تسحبهم 3 جنيه رصيد، هتعمل ايه؟ هتدوس هنا وتختار الدولة، مصر ايجيبت. تمام. شايفين اول ما اخترت ان اظبطه على ايجيبت جالي التلات شركات، موبينيل، اتصالات ايجيبت، اتصالات مصر، فودافون ايجيبت. تمام. تكتب بعد ما تختار مثلا اتصالات هتكتب الرقم بتاعك ايا كان الرقم، وهتدوس كونتينيو. هيقول لك استنى شوية وقت وهيجي لك اشعار انه وصل رسالة وصل 3 جنيه رصيد او مبلغ ان انت شحنت رصيد عن طريق الابليكيشن. هتصبر على حسب الشبكة اللي عندك. يعني انا مثلا فضلت مستني حوالي بتاع 3 دقايق 4 دقايق، جات لي رسالة، وكل الرسائل دي هعرضها على حضراتكم في الشاشة، ان انا شحنت 3 جنيه رصيد اهي موجودة اهي. your charged request was successful. تمام. كده ده الابلكيشن باختصار. تمام. الانفايت فريندز دي يعتبر زي موقع ريفرال كده.
ان انت بتخلي الاصدقاء يدخلوا فيه، وعن طريقهم انت بتاخد مثلا عدد نقط معين. ممكن تاخد مثلا تقريبا اول مره بياخد 10 نقط او حاجه كده، أنا مش فاكر لان محدش دخل عن طريقي كتير يعني. وممكن انت وشطارتك بقى ممكن تشحن مرتين في اليوم، تشحن 3، تشحن 10، تشحن 50 مرة. الابليكيشن معاك على طول، لان اصلا هو فكرته بتعتمد على الاونلاين ماركتنج للالعاب والابليكيشنز. انت هو بيعمل اعلانات على الالعاب دي، فمقابل انت ما بتحملها، هو البرنامج ذات نفسه بيستفاد بفلوس. يعني هو متعاقد مع الشركات بتاع البرامج دي اعلانات، زي مواقع بالظبط بتاع الترافيك والكلام ده. ان انت اعلانات وحاجات وبتشوفها واكتر من حاجه واكتر من طريقه. ان البرنامج ذات نفسه او الابلكيشن بيكسب حاجات، وانت زي ما يكون ده نصيبك من الربح. انت نصيبك من الربح هو مقدر 3 جنيه رصيد. تمام. وانت بقى زي ما اشحن 50 مره في البرنامج شغال على طول. يعني انا اول مره اشحن بيه دي، فقلت اعمل لكم الفيديو عشان تتاكدوا ان هي الكلام ده مش كده. ولو اتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم، يا ريت لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.